عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوميكم أحبابي، أحباب المنتخب الوطني التونسي. جبت لكم فيديو عالمي بصراحة على واحد مغربي. ما تعرفوا عاد توا باش تبدا عاد ردود الأفعال متاع المغاربة على الجزيرية والجزيرية على المغاربة والتوانسة على المغاربة والتوانسة على الجزيرية، وكيكا باش تبدا الحلقة تدور. توا نحن شمال افريقيا شو ندوروا على بعضنا، فهمت؟ ما وفات Coupe d'Arabe، ça y est فرحنا بالمغرب، توا خويا نبدا ندوروا على بعضنا. خليكم خويا تكتشفوا انتم شنو باش يقول السيد هذايا، وكي العادة عنا ما نحكيو بعد كلامه هو. اخواني التوانسه، انا مغربي ولكن انتوا بتخوفوا قوي قوي. انا هعبر بالمصري: ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ والله اخواني التوانسه انتم الوحيدين اللي تخوفوني يعني كمغربي، ولكن اسمعوا وتذكروا كيف ستكون النتيجه ان شاء الله في الاخر. المغرب وتونس سوف يتلاقوا في la finale ونربحكم 2-1. باهي خوتي توانسة، والله ما شاء الله عليكم، يعني انا you are يعني اقول لكم favoris، مش عارف بالعربية، سمحوا لي. المهم انتوما راكم خطار، انتوما الوحيدين اللي تخوفوا شوية المغاربة، ولكن نتقابلوا في la fin ونربحوكم ب2-1 وخوا خوا خوا خوا. تحية لخوتي التوانسة بروح رياضية، ها والله العظيم إلا ما شاء الله عليكم، اترفعوا الراس يا خوتي التوانسة. تحية لكم من القلب، نتمنى نتلاقاو ونلعبوا كورة ونربحوكم 2-1، بصح ما نتعاداوش، هذه تبقى كورة وما نخليوهاش تبقى فتنة بيناتنا. OK، تحية تونس الخضراء، أحبكم في الله. ايه كيما كنا نشوفوا مع بعضنا، بصراحة روح رياضية برشا، عنده الحق خويا يدافع على بلاده. اما كيما نقولوا هكا، كيما تشوفوا يعني المغاربة بقت حاطينها في قلوبهم هاك الفاز، يعني ربحناهم في ال finale تاع 2004 2-1. كلهم يقول لك ماذا بينا واحد زيد. كملوا شوفوا ال partie نتاعنا عاد نحنا اش عملنا مع اوغندا، يقول لك المنتخب مخطر هذايا، وقال لك خويا نتمنى ان شاء الله خويا في ال finale. ما ان شاء الله كالعادة خويا راه حط في مخك لكان تونس وصلت لكم ال finale راهي هي باش تروح بيه كاس افريقيا من غير ما تعملوا خويا. ديما نحن عندنا سيودة خويا، اما بعد ولينا تحكي يلعبوا معنا برجلة خويا. ربحتوا بصحتكم، ربحنا بصحتنا خويا. والله ما فهمنا احنا في الاخر كما قلت انت خويا اشقاء واخوة، يعني يجمعنا دم وانساب واخوة، يعني la fin يعني كما نقولون انا ما فماش فرق كيما نقولوا ما بين مغربي ولا جزيري ولا واحد، juste هذيا كرة قدم، فهمت؟ هي اللي عملت لنا الجو. بالعكس نحن يعني كرة القدم بالعكس باش نشيخوا بها على بعضنا هكا، شيخت عليها ربحناكم مرة احنا وانتم تربحونا مرة، وهذيك هي رئيس كرة القدم، فهمت؟ وانا نحييك خويا على الروح الرياضيه نتاعك، ولكن زاد انا حبيت نجاوبك من المنبر نتاعي. ان شاء الله كما قلت انت تتم الرؤيه نتاعك، فهمتوا؟ نتقابلوا في ال finale ونربحوكم احنا ثلاثة بلاش المره هذه، مش 2-1. هاي الاجابه نتاعي هنا خويا، وهكا كملنا معاك يا سي المغربي. نشوفوا موضوع اخر. هيا نشوفوا مع بعضنا زاد هذا خويا ردة فعل عالمية بصراحة من جماهير المغاربة، فهمت؟ على التوانسة، فهمت؟ بصراحة شوف المغاربة يعني كيفاش يعني يشجعوا في التوانسة، فهمت؟ خاطر يعرفوا، يقول لك الجمهور جمهور شانع، يعرفونا جمهور شانع، فهمت؟ كيما احنا كيما الجزيرية، فهمت؟ شمال افريقيا يعرفونا جمهور شانع، يعني كيما نقولوا نحفلوا لكم الدورة وواحد يعني ويشجعوا فينا، فهمت؟ كأخوة نحن مغاربة مع بعضنا، فهمت؟ وتفرجوا في الفيديو هذا وكالعادة عندنا ما نحكيو. يا ربي زيدها، يا ربي زيدها، رانا جينا نشجعوا في تونس يا معلم. تونس تونس. ربي يبارك اخويا، الهدف الثاني راهو. غير الكاس اللي عطاوني تكسبينا ما قتلوني غير الكاس اللي عطاوني. نهاية المقابلة يا معلم، وبرجولية يعطيهم الصحة المغاربة، شجعونا من قلبهم. هاي يا معلم، اللهم صل على النبي. كيما سمعتوا هاو من صوت مشجع تونسي شنو قال، قالك يعطيهم الصحة المغاربة، فهمت؟ راهم وقفوا معانا ويشجعوا فينا من قلوبهم خويا، وحتى نحن زاد شجعناكم، رانا في ال partie تاعكم من قلوبنا زاد خويا، ونحبوا كيما نقولوا اخلاق رياضيه، ونحبوا يتعدى Coupe d'Afrique عندكم انتم، ما فيهش يعني كيما نقولوا حتى حيله بلغتنا الاخرى، نمشيو الناس الكل قد قد، واللي يربح بصحته. اللي يربح بصحته ونحن نفرحوا له، سواء ربحت المغرب ولا الجزائر ولا تونس ولا هذوما الثلاثة. الآخرين مصر كان من بعيد لبعيد على باليش أنا، أما هذوما الثلاثة خويا ما على باليش، يعني كي تروح Coupe d'Afrique عند واحدة منهم ما على باليش. هي هكا كانت الحلقة متاعنا متاع اليوم، نتمنى عجبتكم الحلقة. ما تنساوش تعملوا هكا ال j'aime ولا abonner، واعملوا طلع على TGV Sport، راني قناة TGV Sport هيك اللي نكتب بها في les commentaires من بعد، هذيك راهي زاد نهبط فيها في حلقات المنتخب الوطني التونسي. امشيو اصدقائي الاعزاء، اعملوا abonner، ومرحبا بكم الناس كلها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.